Donc, soyez le bienvenu, les étudiants et étudiantes de biologie, sciences de vie et terre et univers de faculté, S1, et même les étudiants de sciences agronomiques, soit d'APESA, d'ENAM, les élèves ingénieurs. Donc aujourd'hui نقدم لكم يعني البلانين لي زاكس ولا لي بول ديال الموديل ماتيماتيك اللي هو موديل امبورطون وحتى هو بحال كوم لي زوتر موديل يعني بيولوجي سيلولير او بيان فيجيتال او بيان فيزيولوجي بيان شيمي اكسيتيرا. دونك حتى هو عليه المعامل ان وهو صراحه فرصه باش تضربوا دي بون بوين لان ماشي التخصص ديالكم ما يحكروش عليكم بزاف كيكون شويه بسيط يعني اللي فهم اللعبه راه يستمتع ويجيب دي بون نوت. دونك لي شابيتر اللي كاين كيكون واحد بتي شابيتر فيه غابيل هاد الغابيل كيكون فيه لي بوين اي فيكتور دغوات اي بلون. دونك لوبجيكتيف ديال هاد الشابيتر 1 سي غارمون باش كتلقاو في ليكزام مي هو مهم تحتاجو شويه في الميكانيك في السيستم دي كوردوني اي سيرتو في الاس 2 في الالكتريسيتي. من بعد كيجي اهم حاجه هو الكالكيل ماتريسيال هذا كيكون ديما في ليكزام. كتعرفوا شنو الماتريس لي زوبيراسيون ممكن نديرو على الماتريس يعني سوم برودوي ملتيبليكاسيون بار سكالير اي ماتريس انفيرسيبل. دونك تشوفوا لي تكنيك باش تانفيرسي واحد الماتريس. ان شاء الله لا لقينا الوقت بيان سور اون فا ديطايي هادشي يعني بوين بوين. من بعد كاين الديتيرمينون ديال الماتريس ديفينيسيون كالكيل ديتيرمينون والكاركتيريزاسيون ديال ماتريس انفيرسيبل يعني الديتيرمينون ديالو كتكون نون نيل. هادشي كنابليكيو فينا نابليكيو في الريزوليسيون دي سيستيم لينيير. هنا تقريبا كتكون واحد 7 بوين كيكون ليبر بلي ماتريس كيكون عندك واحد السيستيم ديال ام ايكواسيون غالبا كيكون عندكم شي 3 هكذاك يعني نظمات و فوالا كتخدم يعني اما بالريزوليسيون بار لا ميثود دو غوس اما كرامر فوالا ou bien l'inverse d'un matrice aussi vous voyez donc المهم هادشي غنشوفو ابخي باغ ديتاي. من بعد كدوزو شويه l'analyse كتشوفو لي سويت donc définition générale convergence des suites et suites particulières comme géométrique arithmétique et surtout la suite ou les suites de Fibonacci اللي كتموديليزي الريبرودكسيون ديال لي لابان اكسيتيرا يعني شي حاجه كتحتاجوها في البيولوجي في الجينيتيك اكسيتيرا. الوغ بالنسبه للشابيتر 6 ليميت كونتينيتي دو فونكسيون كتشوفوا لي ليميت لي زوبيراسيون سور لي ليميت كونتينيتي prolongement par continuité fonction continue et donc bien sûr théorème des valeurs intermédiaires et règles d'Hopital bien sûr. Pour dériver كاينه dériver في البوان في الانترفال لي فونكسيون ريسيبروك واهم حاجه اللي هي جديده هي تيوريم دو رول اي تيوريم دي زاكرواسمون فيني. من بعد كيجي لانتيغرال يعني انتيغرال سامبل انتيغرال ديفيني ميثود دانتيغراسيون comme يعني intégration par partie ou bien changement de variable et les méthodes classiques c'est les primitives d'une fonction. Et enfin كنلقاو les équations différentielles حتى هادي كتكون فيكس في ليكزام كتكون واحد 4 بوين اغلبيه ديال لي زيتيديون كيهملوها ما كتجي في الاخر مي راها فاسيل و كادو. Donc généralité sur les équations différentielles, équation différentielle de premier ordre et équation différentielle de second ordre à coefficient constant. Donc نحاولوا ان شاء الله on va détailler هاد les chapitres ولا les axes en fonction de ma disponibilité bien sûr. Voilà et bonne chance à plus tard Inch'Allah.